حلوة حلوة يا إبراهيم، يا سلام جميلة. لما يلفوا انما ما ادالوش، بيلعب على طول العرض وبيتابع ابراهيم حسن وبيشوط ابراهيم حسن. هو جول ابراهيم حسن، متابعة نموذجية من ابراهيم حسن. اوفر منهوب حلو قوي، مردودة، ابراهيم حسن متابع وبوش رجله بيحطها صاروخ على شمال جورج وايا، ويجيب الجول الاول امتى؟ في اخر ثانية من الشوط الاول. 1-0. يلعبها لابراهيم ويلعبها بالعرض حلوة، جول. بيلعب كرة حلوة جوه جول جوه جول جوه جول حسام حسن. لعبها لحسام حسن جوه جول جوه جول، الجول الثالث للنادي الاهلي. ايمن شوقي بتعدي، محمد رمضان، حسام حسن العبها الجول الاولاني يجيبه حسام حسن، والاوفر حلوه حسام حسن. جول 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 الجول الاولاني. حلوة ونازل جول الجول الثالث. برافو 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 حسام حسن. ياه الله اكبر الله اكبر. والرفعة حلوة ويطلع جول من جول. يا جول ابراهيم حسن. ابراهيم حسن كرة جميلة جميلة وقلبها دبل كيك حلوة. التوأم حسام وابراهيم حسن تاريخ كروي عريق مزين بالإنجازات والبطولات المحفورة في جدران الكرة المصرية، لن تنسى مهما مر الزمن، سواء مع الأهلي والزمالك أو المنتخب الوطني. كرة حلوة جوه جول جوه جول حسام حسن. بدأ يسطع نجمهما في صفوف الأهلي عام 85، واستمر تألقهما حتى عام 99 بالقميص الأحمر، مع وجود تجربتين للاحتراف، الأولى في صفوف باوك اليوناني والثانية مع نيوشاتل المنساوي. يا حسام يا حسن. وبعد أن رحل التوأم عن قلعة الأهلي وانضم لصفوف الزمالك، توترت الأجواء كثيرا في الشارع الرياضي المصري لقوة المنافسة بين قطبي الكرة المصرية والشعبية الجارفة التي يتمتع بها حسام وابراهيم حسن بين عشاق الساحرة المستديرة. ورغم ذلك تعامل الثنائي الذهبي مع الأمر بعقلية احترافية، ونجح في قيادة الزمالك إلى منصات التتويج، ولم يلتفتان لأي ضغوط. حسام حسن. وبعد مشوار حافل مع الأبيض، ورغم تقدم التوأم في السن، إلا أن عشقهما لكرة القدم وتمسكهما بالاستمرار في الملاعب لفت أنظار أندية أخرى في الدوري، أمثال المصري البورسعيدي الذي لعب له التوأم لمدة عامين، نجح خلالهما حسام حسن في تسجيل 15 هدفا خلال 47 مباراة. وعقب المشوار في المصري افترق التوأم، حيث فضل إبراهيم حسن الاعتزال، بينما انتقل حسام حسن لفريق الترسانة لمدة عام واحد، نجح خلاله في تسجيل 6 أهداف في 21 مباراة. بخلاف الرصيد الدولي الكبير الذي حققه حسام حسن بالفوز ببطولة الأمم الإفريقية 3 مرات أعوام 86 و98 و2006. وكان عميد لاعبي العالم ب 176 مباراة دولية أحرز خلالها 68 هدفاً.
واختتم مسيرته الكروية عام 2007 بالمحطة الأخيرة في صفوف الاتحاد السكندري. ودخل التوأم عالم التدريب مع النصر البورسعيدي ثم فريق الاتصالات ومن بعده مديرا فنيا للزمالك لمدة عامين. انتشل الفريق من مؤخرة الدوري ليرحل لتولي تدريب الإسماعيلي ثم المصري مرة أخرى ومن بعده مصر المقاصة، حتى سافر حسام ليخلف الراحل محمود الجوهري في الأردن وقضى مع النشامي 6 أشهر محققا معه عروضا قوية، ولكن عندما تلقى عروض بالعودة إلى الزمالك لعبت العاطفة دورها وفضل التوأم القلعة البيضاء على الأموال وقيادة النشامي في آسيا. وكالعادة اصطدمت طموح التوأم في واقع أليم يتعرضان له دائما، وهو عدم التقدير وإتاحة الفرصة ليتركان الزمالك بعد شهرين فقط. وها هي الكرة تعود للتوأم لينتقل في تجربة جديدة مع الاتحاد السكندري زعيم الثغرة للبدء في رحلة كروية جديدة. والرفعه حلوه ويطلع جول من جول. يا جول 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 ابراهيم حسن كوره جميله وقلبها دبل كيك. حلوه يا ابراهيم، يا سلام جميله. لما يلفوا انما ما ادالوش بيلعب على طول بالعرض وبيتابع ابراهيم حسن وبيشوط ابراهيم حسن. هو جول ابراهيم حسن، متابعه نموذجيه من ابراهيم حسن. اوفر منعوب حلو قوي، مردوده، وابراهيم حسن متابع وبوش رجله وبيحطها صاروخ على شمال جورج وايا ويجيب الجول الاول امتى؟ في اخر ثانيه من الشوط الاول. 1-0. ويلعبها لابراهيم ويلعبها بالعرض حلوه. جول من التوأم ابراهيم وحسام، بيلعب كره حلوه جوه جول حسام حسن. لعبها حسام حسن جوه جول الجول الثالث للنادي الاهلي. ايمن شوقي بتعدي محمد رمضان حسام حسن العبها الجول الاولاني يجيبه حسام حسن والاوفر حلوه